مرحبا بكم مرة أخرى لهذا الفيديو الثاني، دائما من هذا المنظر الجميل اللي في مدينة الشاون، اللي هو معروف تيجيو له جميع السياح. كذلك تنلاحظ أن الجماعة تدير بعض المجهودات، منها إعادة تبليط وخاصة الإنارة، لأن خاص الإنارة في هذا المحل هذا. كذلك كيبانوا أكشاك غادي تشوفوهم راهما ديال التجارة، لأن باش يسوقوا دوك les marchands ambulants، يسوقوا المنتوج ديالهم بدون يعني بيلقاو محلات نظيفة. ولكن اللي خاص هي مراحيض، خاصة المدينة غادي تعرف واحد. تنعرفوا أن الآسيويين من الصين الشعبية، تايوان، تيحبوا يجيو يزوروا هاد المدينة هادي، ولكن للأسف كاين مراحيض بسيطة جدا. نتمناو أنهم كذلك يستثمروا في المراحيض، لأن هاد الآسيويين كيشربوا الماء بزاف، الماء السخون، وتيحبوا يصوروا بزاف ويروحوا يمشيو للمراحيض. إذا إلا ما وجدنا لهم كذلك مراحيض، لأن هادو دائما من الأشياء اللي كيخصنا ناخذوها بعين الاعتبار، على قيتاش أن السياحة عندها مطالب كثيرة، وهاد المطالب منها هاد الناس الآسيويين اللي بيبداو يجيو بزاف لهنايا للشاون، راه محتاجين كذلك المراحيض نظيفة وتكون مستعدة باش تقبلهم. تحياتي. كذلك ما تنسوش تبارطاجيو، لأنه إلا بغينا نخدموا السياحة خصنا نخدموها من جميع الأشياء ديالها، والناس المسؤولين الأكثر هما المنتخبون ديال المحلات الجماعية. تحية لكم مرة أخرى، شكرا لكم من مدينة شفشاون. ما تنساوش تبارطاجيو وديروا j'aime.